هلو كي دايرين لاباس عليكم بخير مزيانين. الجو عرفتو بارد، كاينه واحد السمره واحد الضبابه من الصباح ما بغاتش يتزول. كاين البرد دونك انا لقيت ملي خارجه غنمشي وصلني واحد البون دو ريدكسيون داك النهار ديال كونفوراما، غادي نمشي نكونسوميه قبل ما يفوت عليه التاريخ. دونك سردوا لي واحد بون كادو ان فيت ديال 47 اورو. وانا اصلا كنت باغا نشري واحد البلافوني اولا اون لوستر نديرها في صالون سيجور ديالي. دونك غادي نشوف الا لقيت شي وحده معاهم دايرين شويه ديال بروموسيون. الا لقيت شي وحده عندهم بهذا الثمن هذا في هذا البيدجي هذا غادي ناخذه. غنديكم معايا. دونك هذا هو الشيك كادو 47 اورو. هنا جي في لو تور ديال كاع لي بلافونيي وكاع لي لوستر اللي كاينين في المغازان. لي شوا اي ديفيرون، كاينه بزاف ديال الاختيارات والاذواق كتختلف من لوستر الاخرى من بلافونيي الاخرى. دونك انا عرفت حماقيت عيت ما ندور ونشوف نكومباري لي بري، نشوف هذا البري هذا ونكومباريه مع واحد اخر، نشوف عاوتاني الضوء كيفاش عامل، وكنشوف عاوتاني لي زومبول اللي غادي نلقاهم دائما. يعني كاينين دي زومبول قلالين بزاف وكاينين اخرين موجودين يعني في من مشيتي تلقايهم. مهم بقيت دور ولكن في الاخر جبرت واحد اللوست حمقتني هي اللي شريت. اجيو معايا تشوفوا. هي لا لوستر ديالي كما كتشوفوا هنايا في هاد لي زيتيكيت ديالها. دونك اون كومونس ديجا بار ديبالي. دونك لا لوستر هي هاد لي بواط هادو فيهم لي لامب، ماشي لي لامب اللي غيشعلوا غير لا كوكي ديال لي لامب. غادي نوريها لكم كيفاش دايره مدوره. ولي لامب راه شريتهم كياخذوا دي لامب جي 9. دونك فوالا ا كوا سا ريسومبل ما لوستر. ديباليت كلشي حتى لي كوكي خرجتهم ديال لا لامب هما كيفاش دايرين. حتى نركب اللوستر ديالي عاد غادي نركب هاد لي كوكي هادو نخليهم الاخر حيت فراجيل دغيا كيتهرسوا. Donc avant de commencer pour les mesures de sécurité, il faut commencer par couper le déjoncteur. وملي تكوبيو الديجونكتور ديروا une petite essai، شعلوا الضوء وطفيوه شوفوا واش تقطع او لا. بالنسبه لي زوتي جو في افوار بيزوان دون بيرسوز باش نحفر الحيط، دون فيسوز باش نزير ونفسخ لي فيس، ودون بواط اوتي او كاو جي بيزوان. وهنايا كاينه هاد لي فيس اللي كيتسردوا مع اللوستر يعني كيجيو مع الكولي. وهاد البابي هذا فيه لي انستركسيون كيفاش تستعمل. جو في روتيري مون انسيان انستالاسيون و جو روتير ان ميم طون لو دومينو. شوفوا كاينين هاد لو تيب هذا ديال الانستالاسيون ديال كتكون فيه بريز دي سي ال، هذاك البيضه اللي الفوق هذاك هو البريز دي سي ال. سوا كيكونوا هذاك كيكونوا دي فيل كي سور يعني كيكونوا سلوكه خارجين عاديين وصافي. Ensuite, je prends ma visseuse et je desserre هادوك les vis اللي عندي في les extrémités qui va me permettre à retirer le support اللي غادي نلصقو في البلافون ديالي. دونك انا هاد السيستم دانستالاسيون ما نحتاجوش حيت ما عنديش سلوكه خارجين. انا حيت عندي ان بتي دومينو دي سي ال غادي نحتاج غير السلوكه، دونك غنديسيري ونحيد السلوكه اللي غادي نركبهم. Il faut savoir qu'il y a deux éléments de connexion, il y a le N pour le neutre et le L pour la face. Donc maintenant on va pouvoir procéder à l'installation. غناخذ واحد tournevis بحال هكا صغير كيكون عنده راس ديالو ستيتو باش غادي يديسيري ليا هذاك المسمارات الصغيورين حتى هما رقيقين، وناخذ هذاك لي فيل ونركبهم في لو دومينو ديالي. Donc je dévisse à ce niveau là. Alors l'étape اللي موراها هي غادي ناخذ الدومينو ديالي وغادي نديفيزي هذاك الفيس باش غادي نفتحو. مني غادي نفتحو غادي يبانوا ليا البلاصه ديال 3 البلايص كاينين. انا غنحتاج غير جويجات في هاد لا لوستر هادي حيت فيها ان سيستيم دو سيكوريتي اوتوماتيك، دونك ما غتحتاج للتروازيام. دونك غادي نسيري هذيك السلوكه ديالي في الطرفين، واحد غنديرو في اليمين واحد غادي نديرو في الشمال. دونك غادي نديفيزي هاد لي فيس هادو ونوضع السلوكه ديالي. فوالا تو سامبلومون با تري كومبليكي.
دونك هنا غنديفيزي هاد الفيس هذا باش غادي نجر عندي السلك على حسب النيفو اللي انا باغا ندير فيه التريه ديالي، واش بغيتها حانيه بزاف ولا عاليه. دونك غادي نديفيزيه ومازال خصني عاوتاني نديسيري هاد الفيس هذا اللي هنايا كيكون في لاكورد حتى هو باش نجر السلك ديالي. اي سي با فيني كيكون عاوتاني واحد الفيس اون بلاستيك ولا كاواتشو ولا ما عرفت شنو هذا، حتى هو كيكون من التحت باش كيشد يعني نيفو هادشي هذا ديري له سيستيم دو سيكوريتي، يعني باش ما يوقعش الخطا وطيح عليك التريه. دونك عاوتاني ونرجع نغوفيزيه، نرجع كلشي كيف ما كان في محله. دونك بوغ انستالي لو سيبور غتحتاج لواحد القلم باش غادي ترشموا فيهم تقيبات في البلافون ديالكم وتعبروا فين غادي تلصق لكم لا لوستر ديالكم. دونك انا هنا رشمت ها كيفاش عملت لهم. دونك هنا لي في جينيرالمون هي اون فيس، سي سا جين با خليوه، سي سا جين حيدوه وغومبلاسيوه بشي واحد يكون في لو ميم ديامتر و لا ميم لونغور. فوالا، ومن قبل ما تبداو تفيكسي وجربوا شوفوا لا لوستر ديالكم كيفاش غادي تجي هكا في السقوب كوم ان اكزامبل في السقف قلت لكم السقف عاد تبداو تحفروا. انا من بعد ما خديت العبار ديالي صحيح بديت كنحفر البنات. ملي بديت كنحفر العقل ديالي مشى لي بعيد، قلت الله يستر انا بوحدي في الدار تمشي توقع لي شي حاجه ما نعرف يكون تما دي كابل ولا دي شي حاجه انستالاسيون الكتريك. دونك جي ليسي طومبي، خديت حيت ديفيزيت هذاك البيس اللي كان عندي تما وغادي نرشم في الميليو ديال السيبور ديالي وغادي نبدا ناكلو هذاك البلاصه فين غادي يتفيكسالي، فين غادي نحط هذاك الفيس. يعني خصو يجيني مزير في الوسط، يجي متوازن ونبدا نقطعو شويه من الجناب، نقطعو من هذا الجنب هذا ومن هذا الجنب هذا حتى يدخل ليا في وسط الفيس ديالي، وفيه غادي نعلق لا لوستر ديالي بلا ما نحفر. انا هنا البنات طبقت هذيك المقوله ديال الغايه تبرر الوسيله، يعني وهذه بالنسبه لي مبدا، يعني عمري ما نبقى حاصله، دائما جو تروف اون سوليوشن الحمد لله. دونك جاني بهذا الشكل هذا، شفتوا فهمتوا كيفاش كنت كنقول لكم. دونك غادي نوضعوا نجربوا دابا مزيان ونزيروا مزيان باش ما يتحرك لي شي ونديروا متوازن. دونك maintenant on va pouvoir procéder à l'installation. Il reste plus qu'à fixer le support. دونك فيكسيتو بهذا الشكل هذا، هذاك الفيس هذا راه كيتزير مزيان وغادي نبدا انستالي لا لوستر ديالي. دونك كيف ما سبق وقلت لكم انا هاد لا لوستر هادي كتاخذ لي لامب جي 9 وخديت لي بلو بويسون فيت اللي فيها 60 واط. دونك غادي نركبهم ومن بعد عاد غادي ندير لي كوكي فوق منهم. Taratam! Et voilà, c'est fini, l'installation est terminée. Il me reste qu'à remettre le courant et il n'y a plus qu'à allumer la lumière. المهم انا كيف ساليت المونتاج ديال لا لوستر مشيت مور الوليدات ليكول جبتهم ودابا ديتهم هنايا كاين المارشي دو نويل جبتهم يلعبوا شي شويه. دونك كنتمنى يكون الفيديو ديالي اليوم عجبكم واستفدتوا معايا وتعلمتوا كيفاش تمونطيو لا لوستر، تمونطيوها راسكم. لي زيتاب راه هما كانوا ساهلين، خصكم غير يكونوا عندكم لي زوتي باش تركبوا هذا. دونك كنشكركم على المتابعه، نتلاقاو في الفيديو اللي ما جاي ان شاء الله. مع السلامه، باي باي.